بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائنا الطلبة. محاضرتنا اليوم هي المحاضرة إن شاء الله المحاضرة الثامنة، وهي تتناول malnutrition disease أمراض سوء التغذية. وتقسم أمراض سوء التغذية إلى مجموعة من الأمراض. هذه الأمراض من أهمها هو المراسمس والكواشوركور، مرض الهزال ومرض الكواشوركور بالتسمية أيضا الصريحة مالته. وأيضا بعدها راح نتناول بعض الأمراض اللي هي خاصة بنقص التغذية عن طريق الفيتامينات والمينرالز الأملاح المعدنية deficiency disease، اللي منها مثلا مرض السكيرفي والريكيتس والتيتاني اللي هي مرض الاسقربوط والكساح والقزاز. هذه الأمراض إذا حبينا أن نتناولها من البداية بالمالنتريشن ديزيز كجزء أساسي من هذه الأمراض، أخذنا protein energy malnutrition inadequate causes of the death the children younger than 5 years of age. هذه الأمراض هي أمراض نقص لعدم كفاية تناول الطفل للبروتينات أو للتغذية اللي تولد لي طاقة، وبدورة راح تؤدي لي إلى موت الطفل وبالأخص ما دون ال5 سنوات. من أهم هذه الأمراض مثل ما ذكرنا سابقا هو مرض المراسمس. It is a syndrome of the generalized undernutrition insufficiency due to inadequate calorie intake. إذا المراسمس راح يختلف عن الكواشوركور. إذا حبينا أن نسوي فرد مقارنة فيما بينهم، أنه المراسمس هو مرض متلازم عام راح يصير بسبب الانفانسي due to inadequate calorie intake، يعني قلة تناول أو قلة السعرات الحرارية المأخوذة من قبل الطفل. على العكس من الكواشوركور it is the deficiency disease due to the inadequate protein intake in the presence of the adequate in the even high carbohydrate intake. إذا سوي مثل comparative بيناتهم مثل المقارنة، راح أشوف أن المراسمس هو نقص للسعرات الحرارية بصورة عامة. وإحنا نعرف أن نقول السعرات الحرارية معناته أن أنا عندي نقص بصورة عامة الكربوهيدرات بروتينات، وكل واحد إيش قاعد يحرر. وإحنا نعرف مثلا البروتين يحرر الغرام الواحد 4 سعرات، الكربوهيدرات 4 سعرات مثلا، لكن لما نجي للدهون مثلا 9 سعرات. تختلف بعض مثلا المشروبات الغازية تختلف، المشروبات الكحولية تختلف بالطاقة وما تحرره. لكن الكواشوركور هو نقص حصرا بالبروتين is the presence of the adequate on the even high carbohydrate intake. وهتشوف أنا حتى بالمحاضرة يمكن لما راح تشوف الصورة أو الفيديو تشوف أنه أنا مطلع الصفحتين موجودين أمامك في نفس الفيديو في نفس الصورة الواحدة حتى تكون واضحة بالنسبة لك الفروقات اللي موجودة بيناتهم. إذا أكمل بالكواشوركور usually occur in children 1 to 5 years due to the weaning from the breast milk. بالأخص الأطفال من عمر سنة إلى 5 سنوات يجب يحدث عندهم أكثر. إذا أجي للكوزز أو الأسباب والإتيولوجي مثل ما نطلق عليها أيضا underfeeding, anorexia, abnormalities or disease in the mouth, vomiting, malabsorption syndrome و metabolic disorder. بعض الأحيان صراحة أكو بالصور مقاطع كاملة وبعض منها مقاطع غير كاملة، لكن احنا حبينا تكون كلها واضحة بالنسبة لك كمقطع واحد. فلهذا تشوف الاندر فيدنج الطفل اللي ما يتناول التغذية، أو أنوركسيا فقدان للشهية، abnormalities of or disease in the mouth. الكلمات والمصطلحات في كل جهاز أو سيستم من الأجهزة، احنا هنا ما تكلمنا عن الجهاز أو السيستم مثل ما متعودين في كل جهاز من أجهزة الجسم. لما ناخذه نشرح بشكل ملخص الاناتومي والفسيولوجي والباثوجينيك مالته وشون تسبب الأمراض أو الميكانيزم مال المرض. لكنه بما أنه في أمراض سوء التغذية هو يعني مشكلة تحدث عندي في أكثر من جهاز وبصورة عامة بالإيميونيزيشن وبالدايجستيف سيستم، فكثير من الأجهزة. فلهذا راح نشرح على كل حالة مرضية ضمن التخصص. وبالإضافة لنقطة مهمة دائما نأكد عليها أنه المصطلحات اللي ناخذها لأول مرة راح ننطي الترجمة مالها حتى تكون واضحة وسهلة وتكون دراسة المحاضرة عليك سهلة، لكنه من نعيدها مرة أخرى ما راح نرجع إلى ترجمتها. abnormalities or disease in the mouth، لما عندي مشاكل بالفم أو مشاكل عامة. الفوميتينج التقيؤ
malabsorption syndrome وسوء التغذية، متلازمة سوء التغذية، وميتابوليك ديس اوردر اضطرابات الأيض. لما أجي إلى الكوزز أو الاتيولوجي مالك واشوكور feeding of the imbalance diet، عندي عدم موازنة بتناول الطعام، فلهذا عندي نقص في بعض الأحيان في بروتين الغذاء. هناك عندي نقص بصورة عامة بالتغذية. chronic infection and disease، الأمراض المزمنة والالتهابات المزمنة. low education of the parent and the multiple children in the family، لما تكون الأم والأب على مستوى قليل من التعليم، والنقصد به التعليم وليس هو الدراسة، يعني التعليم من ناحية التثقيف بالتربية والتعامل مع الطفل والتغذية مع الطفل وحياة المعيشية للطفل. بالإضافة لما يكون عندي أطفال متعددين في العائلة، أو يكون الولادات الأم توين أو تربل، يعني ولادات ثنائية أو ثلاثية، طفلين توأم إذا كان من نفس الجنس أو سياني أو غير سياني، والتفاصيل الأخرى اللي تعرفوها. Signs and symptoms، لما أجي للساينس والsymptoms that depends on the severity of the disease and the duration of the illness، راح يعتمد على شدة المرض وفترة الإمراضية. فلهذا نشوف delay growth and decrease weight، تأخر بالنمو وقلة بالوزن. loss of the subcutaneous fat، ما تحت الجلد الخلايا الدهنية أو العفو الأنسجة الدهنية تكون قليلة جدا عنده، فالسبكتينيوس فات قليلة. muscle wasting especially over the buttocks and the extremities، خاصة في المنطقة الإليوية اللي نسميها عضلات الجلوتيوس أو الفخذين، ويعني وعضلات الاكسترميتيز اللي هي عضلات الأطراف. تشوف العضلات كلش يعني بسيطة وسهلة، والعضلات ليست ما تتمتع بمميزات العضلة اللي تكون كاملة وبقوتها وبمتانتها وبنائها، واحنا نعرف أن بناء العضلات يعتمد على البروتين. abdominal distension with the liver enlargement، يحدث عندي تضخم بالكبد وتضخم في البطن، انتفاخ في البطن. second eye with the loss of the interest، فقدان للرغبة وجحوظ بالعينين. signs of the complication، بعض الأحيان يحدث عندي كثير من المضاعفات، والcomplication مثل ما ذكرنا سابقا كانت تكون حالة مرضية وحالة مرضية مرافقة لها، مثل الأنيميا، نيومونيا or even collapse symptoms as disease baby temperature and pulse، وتظهر عندي بعض العلامات والأعراض اضطرابات قلة بالحرارة والنبض، ويصير عندي حالات مثل الأنيميا والنيومونيا فقر الدم بصورة عامة، أو النيومونيا اللي هو ذات الرئة. على العكس من الساينس أند سيبتم جروث فيلر، فشل عندي في النمو، weight below normal، والوزن ما دون الطبيعي. عندي مشكلة يعني أن هذا الطفل نسميه الطفل اللي يعاني من الهدم اللي هي الوذمة usually peripheral، بالأخص في المناطق المحيطية من الجسم، على عكس أبو الهزال. wasted muscle and the presence of the subcutaneous fat، أيضا loss of the interest، anemia with poor appetite، فقدان للشهية مع فقر الدم. spares easily block أبو الغاير، يصير عندي المشكلة بالشعر ماله يكون رقيق usually dull brown and in color، براون ريد يعني قهوائي محمر لون الشعر ماله، ويكون عندي ضعيف جدا بصيلة الشعر مالته وسهولة التساقط. small skin ulcer over pressure point، من تضغط على مكانه بسبب الأوديما أو المذى راح يصير عندك مثل تقرح أو مناطق تبين كأنه هو كان عندي أوديما أو وذمة. enlargement liver which lead to the distension abdomen، وأيضا يصير عنده انتفاخ بالبطن ويكبر حجم البطن ويختلف عن حجم الجسم بقية الجسم. لما أجي للتريتمنت and nursing care بالأرجع للمراسمس provide adequate nutrition by small repeated meals and gradually increase calorie intake to 150-200 calorie kilogram per 24 hours، يعني شوف المعادلة هي 150 إلى 200 سعرة لكل كيلوغرام خلال 24 ساعة. واحنا متفقين سابقا أنه يجب الانتباه إلى الوحدات وإلى شلون تقسم الوحدات وزيادات، لأنه الأوزان بالأطفال والأدوية والعلاجات تأخذ على وزن الطفل وعمر الطفل، فهذه مقاييس ثابتة ومقاييس معتمدة. provide warm in the
provide warm bed in good ventilated room، تهوية جيدة وسرير يكون دافئ بالنسبة للطفل. prevent infection isolation the baby from the other disease babies، أعزل الطفل من بقية الأمراض، المصابة من بقية الأمراض. trace the primary causes، وعالج primary causes الأسباب الأولية. prevent bed sore، وأيضا يعتاز إلى أنه أنا أعيد قياس وزن الطفل بالنسبة إلي بشكل يومي، و observation of the any signs and complication. many need blood transfusion or plasma، بعض الأحيان قد أحتاج إلى نقل الدم والبلازما. فيتامين should be given، ويجب أن نعطي فيتامين وفولو أب. يعني أنا أتعامل معه معاملة مثل ما راح نتكلم وذكرنا سابقا في بعض أمراض الفقر وبعض أمراض المشاكل الجهاز التنفسي، فيعتاز له إلى تغذية خاصة وطريقة خاصة للعلاج. لكن التريت بالكواشر كور يجب الانتباه، لأنه treat the baby by giving high protein with the given gradually the fish soybean flour and red milk، يعني حليب مجفف والصويا والسمك يجب أن تكون بالغذاء حتى تعوض، لأن المشكلة عندي هي نقص بالبروتين وليس نقص بالسعرات بصورة عامة، فقط نقص البروتين، فلهذا يعاني من الوذمة وغيرها. تريد الكترولاين بالانس اند انما، يجب أن أعالج نقص الشوارد الكهربائية والإلكترونية اللي يعتاز به التغذية، مثل الكالسيوم، مثل الفسفور، مثل المغنيسيوم. which is vital signs، يجب أن نراقب العلامات الحيوية مع البلد and plasma in small amount to prevent heart failure، يجب أن أنطي بكميات قليلة الدم والبلازما في بعض الأحيان إذا اعتاز حتى أمنع فشل القلب. فيتامين supplement، يجب أن نجذب الفيتامينات. treat primary causes daily weighting the baby، يجب أن أقيس مثل ما ذكرنا سابقا وزنه. البروجنوزز لما أرجع للمراسمس عندي بروجنوزز مهم. death may occur in severe case due to complication، لما يتحول المراسمس أو الهزال أو ضعف الجسم العام إلى حالة مضاعفات أخرى قد يؤدي بالطفل إلى الموت. growth retardation and mental retardation، يصير عندي نقص بالنمو ونقص بالشغلات والأمور العقلية بالنسبة للطفل. على العكس منه أو الانرجي بروتين انرجي malnutrition by health education about breastfeeding till 2 years of age، يجب أن نساعد الأم وننبه الأم أن يجب أن تنطي التغذية والرضاعة خلال أول سنتين كاملة. give baby balanced diet continue protein as well as carbohydrate وكربوهيدرات. get benefit from the children severe the following up growth of the child by the repeat weighting، لازم دائما احنا نقيس. والأهم نقطة أنه prevent infection، فهذه النقطة من الأمور المهمة ويجب مراعاتها وتدقيقها بشكل كامل بالنسبة للطفل، يجب الانتباه إليها حتى يكون الطفل على دراية كاملة بهذه الأمور. إلى هنا يعني أتمنى أنه ينتهي الجزء الأول من محاضرة اليوم، وبعد أن أتقبل الأسئلة منكم واستفساراتكم وأجاوب عليها نكمل المحاضرة الأخرى اللي هي لها علاقة بالمينرالز and vitamin deficiency disease، وحتى يكون الجزء الآخر. أنتم تعرفون مثل ما متفقين سابقا أن الرسمي هو الميتينج اللي موجود بالكلاس روم وبالرابط الرسمي بالرابط الجامعي، لكن هنا بعض الأحيان نطبع هذه الفيديوهات ونعيد بالميتينج، وتعرفون محاضرتنا كلها بالميتينج تعاد بشكل كامل على الميتينج وتشرح وبالدسكشن بالمناقشة بالصورة الحية بيني وبينكم، ونستقبل كافة الأسئلة والاستفسارات ونحاول أن نجاوبها. وإذا كان أسئلة جانبية أيضا تخص هذه المادة أو حالات شخصية، أي طالب منكم أو طالبة شايفين هذه الحالات ويريد أن يسأل عنها ونتناقش بها، بإمكاننا أن نكون بمحاضرة الميتينج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.